السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الفيديو الجديد. في هذا الفيديو غادي يكون الفيديو الاول لا بارتي 1 من الموديل ديال اناليز فينونسيير. دونك في هذا الفيديو غادي نبداو واحد الموديل جديد اللي هو تري امبورطون اللي هو لاناليز فينونسيير. دونك هاد لاناليز فينونسيير اللي بزاف ديال لي زيتيديون كيلقاو فيه الصعوبة. دونك اليوم غادي نجي نشرحو ان شاء الله، وكنتمنى تفهموه مزيان ان شاء الله. دونك في هذا الفيديو ديال اليوم غادي نبداو بواحد لانتروديكسيون جينيرال كيف العاده، نشوفوا فيها شنو هو لامبورطونس دو لاناليز فينونسيير، شنو كنقصدوا بالاناليز فينونسيير، شنو هما لي زوبجيكتيف دو لاناليز فينونسيير، وغادي نشوفوا لي شابيتر اللي عندنا في هاد لاناليز فينونسيير اللي هو تري امبورطون كيف ما قلت. دونك نبداو بلا définition d'analyse financière. Donc l'analyse financière est l'ensemble des techniques qui permet d'analyser un point de vue économique et financier les documents comptables, soit le bilan, soit les CPC, soit les autres documents اللي غادي نتعرفوا عليهم من بعد إن شاء الله, afin de connaître la situation financière de l'entreprise. Alors l'analyse financière هو واحد المجموعة ديال لي تكنيك qui permet d'analyser un point de vue économique et financier. يعني واحد المجموعة ديال التقنيات اللي كتخلينا ندير واحد l'analyse générale ديال la situation économique et financière ديال واحد l'entreprise d'une date déterminée، يعني في واحد لحظة معينة ولا في واحد تاريخ معين. دونك الغاية من هاد l'analyse هو نعرفو la situation exacte soit situation financière ou la économique d'une entreprise. دونك هاد l'analyse financière كيعطينا واحد الصورة اللي هي exact ديال واحد l'entreprise. اما يعني لي دوكيمون اللي كنديرو ليهم l'analyse باش نعرفو la situation exacte de l'entreprise، كاين لي دوكيمون كونطابل اللي كتعرفوهم، البيلون، سي بي سي، لي زوتر دوكيمون اللي غادي نشوفوهم من بعد ان شاء الله. دونك كيف ما كتعرفوا ان البيلون كلشي كيعرفوا البيلون هو واحد كيعطينا واحد الصوره اللي هي ماشي صوره اكزاكت ديال لونتربريز. دونك ماشي لا رياليتي دو لونتربريز كتكون في هاد لو بيلون. والسي بي سي ايضا كيكون عباره عن لي زوبيراسيون اللي كديرهم لونتربريز. وفي هاد السي بي سي كاينين ثلاثه ديال الحوايج اللي هما كديرهم لونتربريز. كدير l'exploitation ou financière et non courante. دونك هادو هما لي زوبيراسيون اللي كدير لونتربريز في السي بي سي. وهاد لي دوكيمون كيف ما قلت ما كيعطيناش واحد لاناليز او لا واحد الصوره اللي متكامله ديال لونتربريز. الوغ و لاناليز فينونسيير يعني لاناليز ديال فينونسيير كيمكننا من نديرو واحد لاناليز اكزاكت ديال لونتربريز باش نتعرفوا على لا سيتوياسيون فينونسيير ديالها اي لا سيتوياسيون ايكونوميك ديال هاد لونتربريز. Donc, l'analyse financière a pour objectif de collecter et interpréter des informations financières permettant de porter un jugement sur la situation économique et financière de l'entreprise. يعني l'analyse financière عنده واحد الدور اللي هو مهم اللي من خلاله كنديروا واحد l'analyse جينيرال وكنقدروا انتربريتيو لي زانفورماسيون فينانسيير اللي تحصلنا عليهم من خلال واحد لاناليز، سواء لاناليز فونكسيونيل سواء لاناليز فينانسيير اللي غادي نشوفوه من بعد ان شاء الله. وهاد لاناليز كيمكننا من نخلقوا واحد الجيجمون ديال على لا سيتوياسيون ايكونوميك et financière de l'entreprise. Alors la question qui se pose ici c'est
quels sont les objectifs d'analyse financière. يعني شنو هما دوك les objectifs ديال l'analyse financière اولا الغاية من l'analyse financière. Donc les objectifs d'analyse financière sont l'analyse de la rentabilité. L'analyse de la rentabilité يعني كنشوفوا واش l'entreprise واش rentable ولا ماشي rentable او لا c'est-à-dire كنشوفوا واش l'entreprise واش عندها واحد لي performance ولا لا. يعني en général c'est-à-dire la rentabilité c'est-à-dire la performance d'une entreprise. عندنا l'objectif اخر اللي هو l'analyse de la solvabilité. Donc la solvabilité كنشوفوا l'entreprise واش عندها واحد لي capacité de payer les dettes. يعني كنشوفوا l'entreprise واش قادرة تبيي لي ديت اللي عليها. Donc les dettes de financement واش قادرة تبيي دوك لي ديت. Et كاين un autre objectif اللي هو l'analyse de liquidité. يعني تحليل ديال السيولة المالية de l'entreprise. فهاد l'analyse de liquidité كنعرفوا واش l'entreprise عندها la capacité de rembourser les dettes à condition de la poursuite et de ses activités plutôt. Donc la liquidité كنشوفوا واش l'entreprise عندها واحد الكاباسيتي باش payer les remboursements ou لا rembourser les dettes اللي عليها à condition يعني تبقى إلا خلصت لي remboursements أو لا لي ديت اللي عليها يعني à condition de la poursuite de ses activités. يعني تخلص لي ديت اللي عليها وتبقى أيضا خدامة. يعني ما توقفش إلا خلصت دوك لي ديت ولا يعني ما تبقاش عندها السيولة باش تخلص الخدامة وداك الشيء. دونك خاصها دير واحد لاناليز دو ليكيديتي. عندنا l'objectif اخر اللي هو l'analyse du risque financier. L'analyse du risque financier c'est-à-dire le risque de perdre de l'argent à la suite d'une opération économique. يعني كيف ما كتعرفوا شاك بروجي كل بروجي سواء صغير سواء كبير يعني ضروري كيكون واحد لو ريسك فينانسيير. يعني ابخي ما كدير واحد لوبيراسيون ديال لاشا او لا واحد لوبيراسيون ايكونوميك اون جينيرال يعني ضروري خاصك دير واحد لاناليز دو ريسك. يعني دير واحد لاناليز دو بيردر دو لارجون à la suite d'une opération économique. وعندنا l'objectif الاخير اللي هو l'analyse de l'équilibre, c'est-à-dire d'analyser l'équilibre d'une entreprise. يعني نشوفوا les capitaux propres ou là les ressources stables. Autrement dit les ressources stables نشوفوا دوك les ressources ديال l'entreprise واش كافيين انهم يفينانسيو لينا داك لي زومبلوا ستابل يعني داك الانفستيسمون اللي كدير لونتربريز. يعني نشوفوا واش لي ريسورس ديال لونتربريز واش كافيين يغطيو لينا لي زومبلوا ستابل دو لونتربريز. دونك هادو هما لي زوبجيكتيف جينيرال دو لونتربريز d'analyse financière عفوا. و دونك كنتمنى تفهموا هاد ليكسبليكاسيون اللي عباره عن واحد الانتروداكسيون جينيرال نتعرفوا من خلاله على شنو كنعنيو بالاناليز فينانسيير وشنو هو الاهميه ديالو لي زوبجيكتيف ديالو. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندخلوا في صلب الموضوع اللي هو لي ديتاي ديال الاناليز فينانسيير وغادي نبداو ان شاء الله بالشابيتر الاول اللي هو لاناليز فونكسيونيل. من بعد غادي ندوزو لاناليز فينانسيير لاناليز دو ليكيديتي او لاناليز فينانسيير ديال لونتربريز ومن بعد غادي نشوفوا لي زوطخ شابيتر غادي نشوفوهم من بعد ان شاء الله. دونك كنتمنى تفهموا من هاد ليكسبليكاسيون هذا والسلام عليكم ورحمه الله.